السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد عمرو من قناتكم ايجيبشن كارز. طبعا الفيديو ده فيديو بعد غياب طويل جدا، بس كان غصب عني، فإن شاء الله يكون فيديو قوي. الفيديو بتاعنا النهاردة عن بايك اكس 55. العربية دي نازلة تبع توكيل الكان، اللي هو نفس توكيل رينو وكيا في مصر. طبعا هو توكيل حصري ليهم. العربية دي يمكن من أحسن العربيات حاليا موجودة في مصر كقيمة مقابل سعر في البادجت بتاعها، اللي هو بنتكلم أعلى فئة حاليا وقت ما أنا بكلمكم عامله 1,515,000. ده الثمن بتاع اعلى فئه. اول حاجه هتشوف العربيه دي، يمكن ده الاعلى فئه اللي معانا، هي اعلى فئه. اللون المميز بتاعها اللون السماوي، السقف بتاعها الاسود. العربيه دي بتيجي تو تون في اعلى فئه، ما عدا اللون الاحمر هو الوحيد اللي بيجي كله احمر والسقف بتاعها ما بقاش اسود. اول حاجه هتشوفها من قدام، واول ما تبص عليها هتفتكر عربيه كهرباء. لا، العربيه دي عربيه بمحرك بنزين 1500 توربو. يمكن هنتكلم شويه في فيديو تاني بتاع تجربه القياده عن ادائها بالظبط وعن قوة الفرامل وقوة الأداء، بس دي خليها في فيديو لوحدها. احنا النهارده بس بنتفرج على العربية من بره ومن جوه ونفهم ايه المميزات الأساسية بتاعة العربية. أول حاجة نقرب كده هتلاقي هنا في كلمة بيجنج. الكلمة بتاعت بيجنج دي هي طبعا أول حاجة، بس عشان الناس برده ممكن يبقى عشان عندهم معلومة، بايك هي عبارة عن شركة مملوكة للحكومة الصينية. لذلك فهتلاقي العربية دي أو الحكومة الصينية أو شركة بايك عموما هي بتجمع مرسيدس في الصين، أو بالشراكة بينها وبين مرسيدس. فدي برده من اقوى الحاجات ان تلاقي العربيه دي فيها ماتيريال واوبشنز عاليه جدا. ليه؟ لان هم في الاخر دخلوا شويه ناحيه اوروبا. نفس الكلام زي جيلي برده لما اشترت جزء في فولفو، فنفس الفكره. هم في الاخر الدمج دوت بياخدوا التكنولوجيا وبيقدروا ان هم يطوروا عليها، خصوصا الصينيين. اكيد الناس شافت في الفتره الاخيره بقوا يعني فظاع في الحته دي. هنيجي لاول حاجه، العربيه من قدام الشبكه بتاعتها من بعيد، الشبكه اللي هي كريستاليه دي، هتحس ان هي عربيه كهرباء. لا، العربيه دي زي ما قلت لكم بنزين 1500 توربو. نفتح العربيه بحيث نبص عليها. العربيه دي برده فيها اوبشن كيلس انتري، اول ما تقرب عليها تفتح لوحدها. اللي فوق ده عباره عن هو كشاف بتاعها بتاع زي ما شفتوا الاشاره، وفي نفس الوقت هو كشاف الليد بتاعها. يمكن ده هيبان اكتر لو صورنا في يوم بالليل. هنيجي لتحت، ده الكشافات الاساسيه بتاعت العربيه، الضوء العالي والضوء الواطي. العربيه فيها سنسور امامي، السنسور الامامي ده، وبرده للعلم فيها سنسور جانبي، يعني هنا فيها نقطه للسنسور في الجنب. دي برده ميزه بتميز العربيه دي على فكره معاها فيها اوتو بارك، فالاوتو بارك لازم تكون فيها سنسورز محوطه العربيه من كل حته. هنبص هنا برده نفس الكلام. الناحيه الثانيه فيها كاميرا اماميه، لان زي ما قلت لكم الكاميرا دي فيها اوتو بارك، فلازم يكون فيها 360 كاميراز. هنيجي نبص من جنب العربيه. طبعا زي ما قلت لكم دي اعلى فئه، الفئه الثالثه اللي هي السماوي، الفرش احمر والسقف بتاعها اسود. الجنط ده جنط 19، ويمكن ده بيميز العربيه. الجنط بتاعها ان هو 19 بس البروفايل بتاعه كويس جدا. يعني البروفايل ده بنتكلم 225 على 55 ار 19. اعلى فئه بتيجي بجنود 19، بس البروفايل كويس فمش هتضايقك ومش هتحس بيها على فكره. يمكن حتى لو سمعت صوت دب في الطريق او الكلام ده كله، الكرسي جوه العفشه مريحه جدا قدام، ان هي عربيه في نفس الوقت فيها ستابيليتي. زي ما قلت لكم خلوا تجربه القياده والاداء فيديو لوحده. هنبص هنا على الكاميرا الجانبيه. المرايه هنا فيها كاميرا. طبعا العربيه دي اعلى فئه بس هي اللي بتيجي بمرايات ضم. وهنا ده الهيدن هاندل بتاعها. الهاندل بتاعها لما شفته كده قفلت العربيه بتختفي كلها لجوه. نفس الكلام لما افتح العربيه الهاندل بتاعها هتلاقيه بيطلع، ونقدر ان احنا نفتح العربيه. نفس الكلام نبص كده حتى بصه من بعيد. عربيه شكلها شيك جدا. للوهله الاولى زي ما قلت لك فيك عربيه كهرباء، بس لا، العربيه دي فعلا عربيه مبهره في الشكل من بعيد، هتشدك. يعني هي فعلا وانت ماشي بيها بتشد اللي بيتفرج على العربيه من بعيد. ده برضو هنبص طبعا على الشنطه بتاعتها، بس انا بس اوريكم العربيه من بره. وطبعا من ورا فيها زي ما شايفين الانتر اكتيف ليد بتاعها. كان ده ليد انتر اكتيف بيجي في اعلى فئه زي ما انتم شايفين كده ورا. الليد بتاعها هتلاقيه بيروح ويجي، ونفس الكلام تحت. ودي الاشارات بتاعت العربيه زي برضو ما شايفين. العربيه برضو فيها كاميرا خلفيه مكانها هنا، وفيها سنسور بارك خلفي، دي النقط بتاعتها. وفيها طبعا دبل اكزوست، بس يعني المشكله ان هم ما اتحكموش، يعني ما عرفوش يجوا بالظبط، بس العربيه تلاقي فيها دبل اكزوست. رغم ان انا شايف لو كانوا اهتموا بموضوع الدبل اكزوست، يعني الاوبشن الموجود فيها، بس هم مش مبينينه. في حاطين ورا الديفيوزر ده شبه البيانو بلاك كده شويه، مغطي على الاكزوست بتاع العربيه. طب نبص على المره بمساحه الشنطه. طبعا العربيه بتيجي بشنطه كهرباء.
لو بصينا هو الرسم بتاع العربيه دي ان هي 350 لتر، بس واقع التجربه بتاعت العربيه لا، الشنطه اكبر من كده، يمكن لغايه فوق الشنطه دي هتخش في 400 لتر تقريبا يعني. يمكن طبعا في مسيرتها اكبر شويه، او اختها الكبيره اللي هي اكس 7 الشنطه بتاعتها اوسع، بس على حسب كل واحد واحتياجاته يعني. ممكن حد عايز شنطه اكبر من كده، في واحد تاني شايف الشنطه دي مناسبه، يعني طبعا كل واحد غير التاني. وده جنب العربيه. طبعا العربيه برضو بيميزها ان فيها سقف بانوراما، تيجي بانوراما بتتفتح، وبانوراما كبيره جدا، كتاب بانوراما بحجم العربيه كله. نيجي بقى نخش نتفرج على العربيه من جوه سوا. نبص كده على العربيه من جوه، ولاحظوا الكرسي اول ما افتح الباب هتلاقي ان الكرسي بيرجع لوحده، عشان هو فيه اللي هي الويلكم بتاع الكرسي. طبعا الكراسي كلها كهرباء، اوريها لكم بالمره. كراسي الاتنين اللي قدام انا اسف كهرباء في كل الاتجاهات، وفيها برضو طبعا داعم قطنيه، دعم قطنيه في 4 اتجاهات، وده اوبشن كويس جدا. في العربيه طبعا بتيجي بفرش جلد، اعلى فئه بتيجي بجلد ليزر نابا، جلد نابا، وفيها تدفئه وتبريد للكراسي. اعلى فئه برضو بتيجي بتدفئه وتبريد. نبص على ماتيريال الباب. طبعا هنا فيها الانتريور او الامبيانت ليد بتاعها، امبيانت ليد ب 64 لون، وفيها اوبشنز كتير وديزاينز كتير. لما نيجي للانترتينمنت سكرين بتاعتها نشوف النظام المعلوماتي بتاع العربيه. نيجي بقى للماتيريالز. طبعا كل ده سوفت تاتش، العربيه كلها سوفت تاتش لغايه الايد، ده كل ده جلد. وهنا في تطريز الاحمر عشان يمشي مع ديزاين العربيه. تمام. الملمس بتاع الزراير كويس جدا جدا، تحس ان هو لا، الملمس بتاعها مصروف فعلا عليه يعني، الشركه صارفه. العربيه طبعا هنا ده التحكم بتاع المرايات بالكامل. يمكن البلاستيك فيها بس هو الحته اللي تحت ده بلاستيك، والاربع ابواب نفس الماتيريال يعني. بس هو ما صرفوش مثلا في الباب اللي قدام وسابوا الباب اللي ورا، بالعكس الاربع ابواب نفس الماتيريال بالظبط، ما فيش ماتيريال اضعف من الثانيه. تمام. زي ما قلت لكم هتلاقي هنا في خط، الخط ده بلاستيك يعني شكله شبه كروم، بس هو بلاستيك، وده نفس الكلام برده. يمكن عاجبني قوي شكل المقبض كده والسحبه اللي فيه دي، بيضيف شياكه جدا للباب. تمام. نخش بقى جوه العربيه. اول ما تخش العربيه اول حاجه هتشدك ليها ان العربيه دي هتحس انها رايحه شبابيه شويه. العربيه دي لسه يعني مش هيجيبها حد مثلا مش عاجبه الشكل او الديزاين، لا العربيه دي اول ما تشوفها هي هتشدك غصب عنك. هندورها. اول حاجه الكرسي بيطلع قدام اوتوماتيك، كان دي انتوا حاجه هتلاحظوها ان انا هتلاقي طلعت قدام شويه. تمام. كويلكم من العربيه. الازاز طبعا كله وان تاتش، الاربع ظرف او الاربع ابواب وان تاتش. نيجي بقى لنظام العربيه، او هقول الاوبشنز الموجوده. طبعا شئت بقى مش هقولها كلها عشان الاوبشنز كتيره جدا، بس هقول معظمها. سماعات. الشاشه بتيجي ب 10 انش سكرين، نفس الكلام الشاشه برده بتيجي 10 انش. هي طبعا لسه بس عايزه ابديت، هي انا شايف ان في مكالمه عشان انا بصور بالموبايل يعني وهي متوصله بيه. فيها طبعا 360 كاميرا، هنشوفها زي ما قلت لكم اهي. دي الكاميرا الاماميه لو عاوز نغير الفيو. ده الفيو الخلفي اهو، ده الفيو الجانبي الخلفي، دي الناحيه التانية. والكاميرا الكواليتي بتاعها كويس جدا يعني. انا من اكتر حاجات فعلا عجباني في العربيه كواليتي الكاميرا. انا ازوم لكم شويه عشان برضه تشوفوا قصدي. وده الكاميرا الاماميه. تمام. العربيه فيها اوتو بارك، يعني انت لو شفتها هتلاقي في زرار الاوتو بارك، في الاوتو بارك ان، فيها الاوتو بارك اوت، وفيها الباركنج اوبشن ده لما تقعد تظبطها. تمام. طبعا هي مش هعرف يعني الطريق اللي انا واقف فيه او الحته اللي انا واقف فيها مش مخططه للذكاء، مش هتعرف تأدي الاوبشن ده، بس الاوبشن ده فيها يا جماعه. تمام. ده السيتنج بتاع الكاميرات. كل اوبشن انت عايز فيها اذا كان برايتنس او في حاجه عايز تلغيها، البلايند سبوت قبل فيها طبعا بلايند سبوت. وفيها عوامل امان كامله يعني، كان نتكلم فيها حته حته. بس قبل ما نتكلم في الشاشه عشان ما تاخدناش، نبص الاول على العربيه من جوه. ماتيريالز العربيه كل ده سوفت تاتش من اوله لاخره، كل ده سوفت تاتش. ده برده هنا جلد من اول التابلو لحد اخره جلد. ده بيانو بلاك. الشاشه طبعا هي جايه بشكل شيك جدا في النص، يمكن الشاشه يعني انا شايف حجمها مناسب يعني. في ناس قالت لا كبيره، ناس قالت صغيره، بس انا شايف ان حجمها الى حد ما كويس. برده نفس الكلام. والامبيانس لايت بتاعها اكيد شايفينه من تحت لحد الاخر، والباب التاني نفس الكلام. وبرده الامبيانس لايت مكمل معانا هنا نفس الكلام. العربيه فيها سنسور اضاءه، فيها سنسور اضاءه وسنسور مطر. الطاره بتاعتها شكلها شيك جدا، وحركتها خفيفه وسلسه يعني. الحركه بتاعت الطاره انا شايفها ممتازه بصراحه.
صوت الكلاكس كويس مقبول بالنسبه للعربيه. ملمس الطاره حلو، يمكن مش عارف بصراحه الفئات اللي قال لي نفس الملمس ولا لا، بس انا يعني بالنسبه لي كاعلى فئه ملمس الطاره والديزاين بتاعها شيك وسيمبل، والتوجيه بتاعها ممتاز يا جماعه، التوجيه بتاعها كهربائي ممتاز. برضو من ضمن الحاجات اللي هم عاملينها الفتيس بتاعها هنا شيفت باي واير. الفتيس اللي هو لو دوست على الفرامل تكه واحده، طبعا لازم اكون دايس على الجنب دي، يعني هو الفتيس بتاع كل شيفت باي واير. لو شفت هنا تكه واحده كده جبت الار، تكه واحده لتحت يجيب الان، تكه واحده ثانيه يجيب الدي. عايز اجيب على طول تكتين دايركت يجيب الار، تكتين تحت دايركت يجيب الدي. عايز اجيب السبورت مود بسرعه وانا سايق، تكه واحده بعد ما اجيب الدي هتلاقي هنا قدامي بقت سبورت مود اهي، والعربيه علمت هنا على سبورت، كلمه سبورت هتلاقيها ظهرت هنا. ونفس الكلام عشان الغيها بقوم دايس هنا تكه تاني كده خلاص. نجيب العربيه ونشد فرامل اليد وندوس على البي عشان العربيه تبر. طبعا ده اوبشن سريع، يعني انا برضو ايه يا جماعة، العربيه لو قعدت اشرح فيها من هنا للصبح مش هنخلص اوبشنها، بس العربيه فعلا مليانه اوبشنز، بس انا بحاول اوصل لكم الانطباع المبدئي. آه، العربيه دي بتيجي بستيت دول كلاتش 7 سرعات ويت مش دراي، ودي ميزه جباره. يمكن العربيه الوحيده الصيني اللي بتنزلها دراي الام جي، وفي ناس اشتكت ناس ما اشتكتش، بس كتوتال معظم العربيات الصينيه ما فيش مشاكل قوي من حته الفتيس بتاعها الدول كلاتش دي. يعني يمكن بايك في ناس جابت بيها الكيلوات كويسه بره مصر عشان لسه جوه مصر زي ما قلت لكم جديده، ما حدش اشتكى من الفتيس بتاعها خالص يعني. تمام. هنا برضو ده التابلو بتاعها، التابلو برضو للعلم في هو هيدروليك بس عشان حاطط جوه ازازه فتيله، لكن هو التابلو بتاعها بيفتح هيدروليك، برضو تحس ان هو شيك شويه. فتحات التكييف كويسه، لان برضه يا جماعه التكييف بتاعها ممتاز. يمكن احنا في الشتاء بس يعني كان في يوم حر كده جربت فيه التكييف على خفيف، لا ادى اداء ممتاز يعني. واللي جابوا العربيه دي في الصيف قبل ما الشتاء يخش برضه شكروا في التكييف، محدش عارف في التكييف يعني بصراحه لحد وقتنا هذا. يمكن برضه لما نخش شويه في الصيف بجد ممكن حد يقول حاجه. اللي قدام دي زي صب او سبيكر، زي ما قلت لكم العربيه دي فيها 8 سماعات، فده زي سب ووفر كده بس بيدي طبله جامده شويه. كان نفسي يبقى فيها حته امبيانت ليد يعني، بس امبيانت لايت بس مش موجود يعني فيها، او انا ممكن ما شغلتهاش بس هي ما شفتهاش يعني. برضه من ضمن بقى الحاجات اللي انا شايفها يعني غريبه شويه، ان العربيه بالثمن ده بتتكلم مليون 515 النهارده بالرسمي، ما فيهاش تعتيم ذاتي للمرايه لسه مانيوال، ودي حاجه انا عدت عليها بصراحه. في العربيه في الفئه السعريه دي يعني انا شايف بحاجات بسيطه. وفي نفس الكلام برضه ما فيهاش بادل شيفتنج، برضه يعني انا شايف لو كان فيها البادل شيفتنج كان الموضوع هيفرق، بس للاسف برضه ما فيهاش، بس تمام يعني. بالنسبه لبقيه الباكج اللي هي بتقدمه قدام السعر يعني مش دي الازمه يعني. بالعكس في النهارده عربيات بتيجي اغلى منها وما بتقدمش نفس الباكج اللي دي العربيه دي بتقدمه. نيجي هنا عربيه فيها ده شاحن وايرلس اقدر اشحن فيه موبايلي. المسند الوسطي كويس وواسع وكبير، وفيه ثلاجه للعلم برضه كده شايفينها من هنا. كده انا هحاول اقربها لكم اكتر شويه اهي. التلاجة بتاعتها ممكن تتحكم فيها تفتحها وتقفلها من هنا. تمام. هنا بقى فيها اللي هو الفلودنج ديك او دي عايمه، يعني انت لو بصيت تحت هتلاقي دي مش متوصله، بالعكس هو في تحت مكان هنا اكتر للتخزين تحت، بس هي عايمه دي مفيش حاجه موصله بيها، وماسكه نفسها اللي هو مش تسمع منها اصوات وانت ماشي تكتكه والكلام ده، بالعكس مريحه. في تحت وصله يو اس بي، وفي برضه لما ارجع ورا هوريكم الوصله الخلفيه، وده الزرار بتاع الستارت وستوب انجن، شكله مكانه شيك جدا. صوت الموتور هادي، انا شايف يمكن انت ما بتستعملش صوت، لكن انا لو دوست مثلا، وللعلم الموتور على فكره بتاعها عنيف وسحبه ممتاز، بس انا طبعا تجربه القياده عامل لها فيديو لوحده عشان ادي كل حاجه حقها يعني. برضو ده هنا فوق فيها فتحه سقف، ده التحكم بتاعها، بس لعيبه انت لازم تفضل دايس، يعني انا لو سبت هو خلاص بيقف، لازم افضل دايس. فتحه السقف زي ما قلت لكم فتحه سقف كبيره جدا، وفي نفس الوقت كهرباء السقف كمان بيفتح، وطبعا دي برضو حاجه ممتازه يعني، برضو لازم افضل دايس. والعربيه دي على فكره معاها فيها قفل الابواب اوتوماتيك، يعني انا لو خارج وقفلت وفاتح انا اسف الازاز وفاتح الابواب اوتوماتيك هتلاقي فتحه السقف والشبابيك كلها قفلت. يعني انا اسف الشبابيك، يعني انا لو خرجت وسبت الشبابيك كلها مفتوحه مسافه ما ببعد عن العربيه اوتوماتيك بتقوم قافله الازاز وقافله الابواب اوتوماتيك من نفسها يعني. تمام. ده بالنسبه لمعظم الاوبشنز الداخليه. برده من ضمن الحاجات اللي عجبتني الزرار بتاع الانتظار مكانه هنا، وشكله شيك جدا، الماتيريال بتاعته بقى كويسه كده، الملمس بتاعه. في زرار هنا بس ما بيجيش مصر بتاع الاس او اس، بس ده ما بيجيش في معظم العربيات، او كل العربيات تيجي مصر فيها زرار الاس او اس ده، اذا كان صيني او غير صيني. تمام. ده تقريبا كل حاجه عن الحته الداخليه.
الشاشه دي بقى موال لوحده. طبعا هنا فيها كل انظمه الامان او القياده. هنا ده الرقم النيوت زي ما انت ماشي، مثلا ده الكومفورت، الايكو، حتى تليك الصوت لو سمعان الصوت، السبورت. والعربيه على فكره في السبورت بتبقى عنيفه. ده السمارت. السمارت ده بقى على حسب انت ريستك العربيه بتمشي بقى ايكو، بتمشي كومفورت، بتمشي سبورت، على حسب انت والدرايف مود اللي انت عايزه يعني. وده الكومفورت، ده اللي احنا بنمشي عليه دلوقتي يعني، او ده اللي معظم الناس بتمشي عليه. عايز تصين فبتقوم دايس هنا، تقوم موقفه زي ما انت شفت كده المساحات. تمام. ده الاوتو بارك لو عايز تعملها. ده الهيل ستاند كنترول لو مساعد في المحاضرات، وعلى فكره فيها هيل ستارت اسيست وهيل ستاند كنترول، فيها الاثنين. نيجي هنا الدور والويندو، ده التحكمات بقى، السنسورز بتاعت ذكاء الابواب او الشبابيك او الشنطه الخلفيه. فيها مودز تفتح اوتوماتيك او تقفل اوتوماتيك، يعني فيها كذا اوبشن على حسب. اللايت زي ما قلت لكم، الامبيانت لايت بتاعها الداخلي اهو، فيها كل الالوان من هنا. بالعكس فيها الوان اكتر من كده كمان، بس انا عشان محدد المود بتاعي انا عايزه بريسنج، اللي هو بيقفل ويفتح الاضواء تدريجيا كده. تمام. ده الفوليوم والساوند. ده الدرايفنج بقى. هنا انظمه القياده كلها تاني. هنا اي اس بي لو عايز اقفل الاي اس بي او افتحه. نقرب لكم شويه عشان تشوفوا. ده هنا بتاع الانتراكتيف كروز كنترول، اللي هو العربيه دي فيها ان هي تتحكم في السرعه حسب العربيه اللي قدامك. انا عايز اشرحها لكم موضوع بسيط يعني. او اللي هو مثبت السرعه التكيفي، العربيه قدامك سرعت بتسرع معاها، بس ما بتزيدش عن الليميت اللي انت محدده، ال 100 او ال 120 او ال 80 ايا كان السرعه. تمام. ده بتاع اللاين كيب اسيست، اللي هو بيحافظ على المسار. والعربيه دي فكره فيها اوبشن ان هي تخليك ما تخليكش تخرج من المسار. يعني العربيه دي فيها اوبشن ان انت غصب عنك لو جيت تخرج عن المسار تقوم هي مدخلاك تاني المسار بتاعك اوتوماتيك. ده الاصطدام الامامي، وده اللي للاسف معظم الناس بتشتكي منه، ان انت ممكن تبقى ماشي في حته وعربيه تقف مره واحده، او حد يعدي قدامك في عربيه تقوم مفرمله جامد، فممكن اللي وراك وهو مش واخد باله يخبط فيك يعني. وبعد كده عندك الاتنشن اسيست. الاتنشن اسيست ده اللي هو التنبيهات اللي عندك في الستانتر، في عندك السنسيتيف، وانت ممكن تقفله خالص يعني. في ناس بقى بتقوم أما تخش عربيه تقوم قافله كل الانظمه دي ومريحه دماغها، لان هي برضو ايه، مش ساعات او بنسبه كبيره مش بتكون اكير بنسبه 100%. بس لو على طريق يسمح لك بده فتمام، جو اهيد، مفيش عندك اي مشاكل. انا برضه عشان ما اطولش عليكم، ده كان بالنسبه للاوبشنز الداخليه بشكل سريع. هنا برضه ممكن تفتح وتقفل الشنطه اوتوماتيك من الزرار ده. طبعا الشاشه لسه في حاجات كتيره جدا ممكن نقعد نتكلم عليها، زي ما قلت لكم لو اتكلمنا من هنا الصبح مش هنوفيها حقها. ده التكييف برضه. الكراسي زي ما قلت لكم بنتحكم فيها من هنا. انظمه التبريد والتدفئه بتاعت الكراسي من الحته دي. ده التدفئه، ده انا اسف، ده الفنتليشن. وده الهيتنج للكرسيين اللي قدام، ده اليمين. وفي نفس الكلام الناحيه التانيه الكرسي التاني. انا كده شغلت التكييف، عايزه ساقع او سخن. بس انا طبعا والمروحه على فكره عاليه جدا، بس انا عشان الدوشه هقفله. فزي ما قلت لكم هو التكييف بصراحه بتاعها انا جربته يعني اول الشتاء اخر الصيف كان ممتاز. بس طبعا مش برضه مش هحكم عليه غير لما اخش الصيف بجد، اللي هو الصيف بتاعنا درجه حراره التيج داخل على 50 خلاص. ساعتها نحكم على العربيه. نرجع بقى نشوف العربيه من ورا. دي العربيه من ورا، وده الفيو بتاع العربيه من ورا. تمام. نيجي اول حاجه للباب. الباب زي ما قلت لكم الماتيريال هي كل ده سوفت تاتش، كل ده سوفت تاتش، مفيش بلاستيك غير الحته دي. انا هفتح لكم الباب برده عشان تشوفوا بالظبط. زي برده فيها الامبيانت ليد نفس الباب اللي قدام بالظبط. كل ده جلد. البلاستيك فيها الحته دي ومن تحت. ده برده السبيكر، وده زي تويتر موجود في العربيه. تمام. الكراسي زي ما قلت لكم جلد كلها. يمكن الكراسي اللي قدام تحس ان شكلها سبورتي شويه، برده ممكن اجيبها لكم من قدام اكتر. نبص هنا بقى على الكنبه الخلفيه. طبعا انا شلت دي عشان اعرف اصور لكم بس. كلها نابه جلد وطريه جدا ومريحه في القعده، لا مريحه بجد. في النص مفيش نفق فتيس، يعني نجرب كده بس قاعده في النص. انا طولي 186 سم تقريبا قاعد، وانا قاعد ظبط الكرسي قدام على قعدتي، بالعكس ازيد كمان. يعني انا الكرسي ده اصلا بيطلع قدام بيبقى زي ده. تمام. انا قاعد لا مرتاح في اكتر من قبضه بيني وبين اللي قدامي، ومفيش في النص نفق فتيس، يعني انا ممكن ابقى قاعد. فالكنبه دي تاخد 3 مرتاح. وبرده في نفس الوقت فيها مسند وسطي، تمام. ده برده من ضمن الاوبشنز اللي فيها، ان فيها مسند. طبعا كل ده جلد. ده بالنسبه للقعده ورا بشكل مبسط وسريع. وزي ما قلت لكم فيها تكييف خلفي. على فكره تكييف خلفي قوي، يعني كل ما السرعه قدام ساعه المروحه بتزيد ورا نفس الكلام، بس هو مش زونه لوحدها. بمعنى ايه؟ يعني انا متحكم ورا او المروحه ورا شغاله بناء على قدام. في عربيات تانية
صورت لكم قبل كده زي البيجو 5008 كانت زونه لوحدها، لا هنا التكييف خلفي مرتبط بالعربيه قدام زود السرعه هتزيد عندك السرعه، قلل السرعه هيقلل السرعه، بس مش فنتليشن، هو تكييف ومروحته قويه مش وحشه. وفي تحت مكان لشاحن، ده يو اس بي شحن للموبايل بتاعك. برضه انا اسف، من ضمن الاوبشنز اللي كنت نسيت اقولها ان الزرار ورا تكه واحده بس عشان قافل العربيه، لكن هي وان تاتش برضه عشان ده من ضمن الاوبشنز. وطبعا يا جماعه الملمس بتاع الباب وملمس الماتيريالز وملمس الزرار زي ما قلت لكم ممتازه بصراحه، يمكن تحس ان هي عربيه بريميوم من كتر ما فعلا الماتيريالز فيها. العربيه الصينيين مهتمين قوي بالماتيريالز بتاعت العربيه دي. دلوقتي برضه عايز اجرب لكم موضوع الازاز. دلوقتي انا سايب الازاز بتاع العربيه مفتوح والعربيه مفتوحه، اول ما ابعد اوتوماتيك عشان المفتاح في جيبي هيقوم اوتوماتيك، هتلاقي العربيه قفلت والازاز رفع وقفل لوحده زي ما انتم شايفين. ده من الاوبشنز اللي انا كنت بقول لكم عليها، ان العربيه فيها حته الامان دي كويسه جدا. انا نزلت ونسيت اقفل الازاز فيها وحده رفع اوتوماتيك، ودي حاجه يعني موجوده دلوقتي شائعه بس مش في كل العربيات اللي في الفئه دي. روعوا ان في الاخر دي عربيه النهارده، طبعا في الاخر العربيات دي كلها غاليه يعني مفيش نقد عربيه نقول انها قيمه مقابل سعر، بس للاسف هو ده السوق وده وضعه. فبالنسبه لمليون 515 بالرسمي من غير اوفر برايس، لا العربيه انا شايفها ممتازه. ودلوقتي نطلع عشان نشوف موتور العربيه ونشوف الحوض بتاع الموتور. ده بالنسبه للحوض بتاع العربيه. يمكن من الحاجه بقى اللي كان نفسي تحطها تاتش كده شويه ان هي يبقى فيها هنا بيستم او سوسه العربيه ترفع عليها زي اختها الكبيره الاكس 7، بس هنا يعني مش ده الازمه يعني. بس انا بحب الحته البريميوم دي، بحس ان هي عربيه يعني شيك كده في نفسها وشبابيه. طبعا هنا في عازل للمحرك عشان حراره المحرك ما تطلعش فوق. كده برده ماتيريالز العزل هتبان معانا. العربيه يا جماعه زي ما قلت لكم الماتيريالز فيها ممتازه بجد. هنا كل دي عزل ونفس الكلام جوه لو شفتوا معايا، بس طبعا العربيه سخنه فمش عارف امد ايدي. جوه هنا برده في العزل عشان الحراره والكابينه والكلام ده كله. كل ماسوره تحس ان هي منظمه، العربيه ما فيش حاجه فيها ماشيه عشوائيه. كل خرطوم بص هتلاقيه ممسوك بقفيز. العربيه فعلا الحوض بتاعها يمكن من العربيات النادره اللي اشوفها واقعد، خصوصا لما مصر كده اقعد اتمعن فيها. كده شفت عربيات كتيره الصين بدات تروح حته لوحدها في الحته دي، ان هم في التقفيل والتاتش بتاعهم. لا فعلا مع الموضوع بدا يفرق مش زي الاول نهائي. حتى هنا تلاقي مكان العربيه بتقفل في هنا جلد طول القفل كله بتاع الكبوت عشان الكبوت ايه مرتاح على حاجه تمام. برضو هنا في حاجه حلوه ان انت الاول لما كنت تفتح الكبوت لازم هنا تدوس على زرار او حاجه عشان الكبوت يفتح، لا هنا جوه دبل تاتش دوس على الزرار بتاع فتح الكبوت مرتين هيقوم هو اوتوماتيك فاتح لك الكبوت، فتقوم انت رافعه على طول. مش لازم ان انت تفتح تكه وبعد كده تيجي هنا تدور هتفتح ازاي، لا خالص انت بتشد الزرار او الدراع مرتين بتلاقي الكبوت فتح وتقدر ترفعه بايدك دايركت من غير ما تقعد تشغل بالك لو هتفتحها ازاي او هتقفلها ازاي. دي طبعا البطاريه بتاعت العربيه، علبة الفيوزات، فلاتر، كل حاجه هتلاقيها واضحه قدامك وسلسه، مفيش حاجه معقده في العربيه. حتى الموتور هنا حاطين له غطا شكله شيك جدا، اللي هو ايه لا كل حاجه احنا مدينك حاجه شكلها شيك يعني كأن الصين بتقول لك حاجه فاخر من الاخر زي ما احنا بنقول بالمصري يعني. وهنا دي كانت نهايه الفيديو بتاعنا. طبعا انا اسف يمكن كواليتي التصوير مش احسن حاجه، بس ان شاء الله الفيديو بتاع تجربه السواقه هيبقى احسن بكتير لان هكون ظبطت الامور اكتر. بس انا حبيت بس دلوقتي عشان في ناس كتير طلبت مني فيديوهات فانا حبيت ان انزل الفيديو ده فنزلته بشكل سريع كده لغايه ما ان شاء الله اجهز لكم فيديو مفصل بتجربه سواقه مفصله واكلمكم عن الاداء وعن الفرامل وعن كل حاجه في العربيه بالتفصيل. فده كان نهايه الفيديو بتاعنا، اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم. كان معاكم احمد عمرو من قناتكم ايجيبشن كارز، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دمتم في امان الله ورعايته.